مرحبا يا ابو فهمي. اهلا وسهلا حسني يا فندي، اهلين اهلين اهلين. انا جاي ايش تاني، غيرت رايي. يا حلت علينا البركة، ان شاء الله ما لك زعلان مني لسه. والله صفنت يا ابو فهمي، انا لقيت انه انت ما عليك حق ابدا. اهلين وسهلين، يا حلت علينا البركات اخي حسني يا فندي. لكن هذا الصاحب ابي ما لسه صاحبه. عجل لي شوي يا ابو فهمي. مو على عيني وراسي. بتعرف بعدين انا كمان فكرت. نعم. قلت لحالي يا ولد يا حسني، الشوارب بضاعة مخلوفة. هذا قولي أبي. ايه، وبعدين هيك شوي عم برتاح منهم، كانوا طولانين عم يسدوا علي التنفس. والله مظبوط. عم تحكي جوهر بابا. الله يخلي لي اياك. يا عيني عليك، شو بحبك على صراحتك حسني يا فندي. الله يخليك يا فهمي، مالي عرفان بكره بالشتاء بس تنزل المطر ومديح لي. ولا يهمك، بدك تيجي لعندي ناكل كستنة سوا ابي. ان شاء الله. حبيب قلبي. يا روحي. بدي اترجاك رجاء اذا ممكن تسنن لي الموس زيادة شوي. امر امر. لانه دقني خشنه. على عيني. ايه. على راسي. يا مهون. لا كلها فكرة يا سي حسني افندي. ممنونك. يا ميسر يا رب. ولو بدنا نبيض وش حسني افندي اخونا. تسلم لي عينه. غريبة والله. شو الغريب ابو فهمي؟ حسني افندي، ليش وشك مغير كثير بابا؟ لك شو حسني افندي، انا غوار؟ شو صاير لعقلك يا ابو فهمي؟ سلامتك. هلا انت اللي جيت قبل شوي لما حسني افندي؟ انا؟ ايه والله عن الكرسي دخل نظري والله، زغ نظري يا جماعة، يمكن ضعفان. حتما انا تعبان. ما على قلبك شر يا ابو فهمي، سلامتك سلامتك. سلامتك. ايش لك اخي؟ هذا كله من الزايدة يمكن. اكيد من الزايدة، ما على قلبك هم يا ابو فهمي. عاوني. هات الله يعطيك العافية. راح عليكم والله. شو رأيك نفتحه ولا نستنى غوار؟ بنفتحه غوار امين منا. معقول؟ واقف عندك، انا مالي امين من حدا. ليه؟ كلنا سوا. يا عيب الشوم عليك يا غوار، هيك بتحكي؟ تفضل. وعيب عليك تحكي هالحكي. هلا افتحوا. يلا على مهلك معلم بالسكين لتقطيع المصاري. ايه قيموا الوش القماش اول انتو كمان. صحيح. لك الكرسي مغير معلمي. لك هذا غير كرسي او سياح. سليتي.